يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك فقري أدفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع. فأي باب أقرع. ومن الذي يدعو ويهتف باسمه، إن كان فضلك عن فقير يمنع. حاشا لفضلك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. الفضل أجزل والمواهب أوسع. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من إليه المشتكى والمفزع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك فقري أدفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي